حضارة عظيمة، فلسفة، فن، مسارح، وأزياء بسيطة لأبعد درجة. كلنا سمعنا عن الإغريق، لكن عمرك سألت نفسك كانوا بيلبسوا إزاي؟ تعالي نفتح شنطة فاشن رودانيا ستايل ونرجع الزمن لليونان القديمة ونشوف إزاي الناس اللي بنقتبس حكمهم لحد النهاردة كانوا شايفين الشياك. يلا بينا؟ يلا بينا. Stop. ازيك يا جميلة؟ اهلا بيكي في برنامجنا شنطة فاشن رودانيا ستايل مع نهال رشاد. في اليونان القديمة اللبس ما كانش بس للزينة، كان للراحة، للحماية، وللتعبير عن طريقة الحياة. تخيلي ان في عز ما الاغريق كانوا بيبنوا المعابد وبيكتبوا الفلسفة كانوا بيلبسوا قماش بسيط ملفوف حوالين جسمهم، مفيش الوان صارخة ولا خياطة معقدة، مفيش طبقات ولا خامات غريبة، كل حاجة كانت ناعمة وواسعة بتتنفس زي أفكارهم بالظبط. الستات والرجالة كانوا شبه بعض في اللبس، مفيش فرق كبير، وده بيقولك إن المجتمع الإغريقي شايف اللبس كجزء من الطبيعة، مش استعراض ولا أناقة. الأناقة عندهم كانت في النسب، في الحركة، في التناغم بين الجسم والقماش. زي ما كانوا بيحبوا التماثيل المتناسقة، كانوا كمان بيحبوا اللبس اللي يمشي مع الجسم كجزء منه. والأغرب إن اللبس رغم البساطة اللي كان فيها كان بيعبر عن حاجات كتيرة قوي: الطبقة، الحالة النفسية، وحتى الطقس. يعني كانوا يلفوا عباية لما يكونوا زعلانين، أو يستخدموا نفس القطعة للتدفئة أو الاحتشام. القطعة واحدة بس الاستخدامات متعددة، وده في حد ذاته فكر فاشوني عبقري بنستخدمه في رودانيا ستايل. ولحد النهاردة الإغريق ملهمين للمصممين كبار ولينا احنا كمان طبعا كرودانيا ستايل. من خطوط الفساتين الطويلة لتفاصيل الدرابينج لللبس البسيط بالألوان الهادية، حتى الإكسسوارات التقيلة اللي بنشوفها في عروض الأزياء أصلها من هناك. اليونان علمتنا إن الأناقة مش لازم تكون صاخبة، البساطة اللي فيها فكر هي اللي بتعيش، واللي بدأ من آلاف السنين لسه بيرجع لحد النهاردة في الفساتين وفي طريقة لبسنا وفي الهدوء اللي في الشياكة اللي احنا بنلبسها. وكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا عن الأزياء وتاريخها المثير. يا رب تكونوا استمتعتوا واستفدتوا بمعلومات جديدة عن اليونان القديمة. الأزياء مش بس ملابس، دي جزء من هويتنا وثقافتنا. وبجد مستنية رأيكم في الستايل بتاعي، وهل المعلومة كانت مفيدة لكم ولا لا؟ وما تنسوش تتابعوا رودانيا ستايل على الفيسبوك وعلى الانستجرام @رودانيا_ستايل، وكمان زوروا موقعنا www.rodaniastyle.com. وافتكروا دايما life is a party just like it. Bye. Stop.